شفت دودي هي وفارق. وصلت، بس دقيقة، هي وصلت دودي قالت لي ابو عبدو انا بدي اروح على عفرين، ما بعرف ايش في عندها بعفرين. انا ما اجى من قلبي بنص هالليل، ما اجى من قلبي خليها تروح لحالها، رحت انا وديتها على عفرين، رحت انا والله في ايدي وديتها، امنت عليها ورجعت. ومع العلم مشوار بيني وبين هو هيك يا عفرين عمر. شي ساعة، ساعة ونص. والله يا اخوتي. يلا ابو عبدو، بهالزمن خيرا تعمل شرا تلقي، يعني لا تزعل. لكن بس هي عبدو البنت، بس عبدو يعني هذاك كان عم يسحب كلمات منه، عرفتي وين النقطة؟ ايه هي غشيمة، هي غشيمة فعلا. هي صارت يعني شلون بدي اقول لك، والله ام عبدو هذاك ما هي قالت لطارق ام عبدو حامل. لك يا ابو طارق وتين، سألها يا ابو وتين، هلا انا صار يقول هلا لا. انا دقيقة إيه. دقيقة، انا هلا البنت حكت لي اسرارها وكثير شغلات، يعني هلا انا اذا حكيتهم، طيب ايش وتشي من وتش ربي؟ انا اللي حكت لي اياها البنت مثلا، قمت حكيت لهالناس انا ايش وتشي من وتش ربي، مع اني بامكاني احكي. لا لا. تمام، بس انا ما بدي احكي لانه ما بحب احكي على حد.